السلام عليكم يا احلى متابعين مركز ايرانا. سلاف وياي اليوم. ست سلاف، ايش عجب دوم تختارين مركز ايرانا للعمليات؟ من أول ما سويت عملية النحت عندهم كانت ناجحة جدا واستمرت لمدة 3 4 سنوات، فلهالسبب اختارت مركز إيرانا بالعمليات التجميلية الكبرى. طبعا كلكم تعرفون ست سلاف الجميلة، اليوم عندها عملية نحت الجسم مع دكتورنا في مركز نوين ايرانا، اخوكم مصطفى تيابي مساعد الدكتور. اي سؤال، استفسار عندكم، راسلوني على الخاص معكم. شنو نصيحتك لأهل العراقيين اللي مقررين يجون على إيران للعمليات؟ تحديدا مركز إيرانا، يعني إذا اجيت هنا، أول شغلة أنه يكونون على ثقة بهذا الموضوع، أن المركز ممتاز جدا من التعقيم، من البروفيسورية والأخصائيين الموجودين بها، بالإضافة أنه أنا شخصيا كل فترة من أحتاج عملية أجي لهذا المكان، فتقدرون تتراسلون ويا المندوبين الموجودين بها وهم راح يقومون لكم كل الواجب. شكرا وعاشت ايدك واهلا وسهلا مرة ثانية.